Bonjour, concernant la troisième partie de cette série, en commençant par l'exercice 10, car on a fait l'exercice 9 dans la vidéo précédente. L'exercice 10, la question 1. Range dans l'ordre croissant les nombres relatifs suivants. رتب الأعداد التالية ترتيبا تزايديا. Avant de faire rangement des nombres, il faut d'abord distinguer les nombres négatifs entre les nombres négatifs et les nombres positifs. C'est-à-dire quoi؟ غادي نعزلوا الأعداد السالبة ونعزلوا الأعداد الموجبة. Par exemple, exercice 10. Exercice 10. La question 1. غادي نمشي ندير واحد الطابلو ياك هنا النومبر نيجاتيف وهنا النومبر بوزيتيف. يعني النومبر نيجاتيف هنا غنكتبهم ولي النومبر هنا لي نومبر بوزيتيف غادي نكتبهم هنا. بالنسبة لي نومبر نيجاتيف par exemple moins 14 nombre négatif, 6 nombre positif, moins 5 nombre négatif, moins 12 nombre négatif, 9 nombre positif, 0 on peut l'écrire ici et ici car c'est un nombre négatif et positif à la fois. Plus 18 nombre positif, moins 2 nombre négatif. دابا عندي جوج طرق. غادي نبدا بما انني غادي نرتبهم من الصغير للكبير. غادي نبدا بلي نومبر نيجاتيف. علاش؟ حيت هما صغار على لي نومبر بوزيتيف. وغادي نمشي نبدا بلو بلو لوان او بيان لو بلو لوان ا زيرو، يعني اللي بعيد على الصفر. يعني غادي نبدا موان 14 هي اللي بعيدة على الصفر صافي. عاد inférieur égal à moins 12, inférieur égal moins 5, inférieur égal moins 2, inférieur égal لاحظ معايا وصلت زيرو. غادي نبدا بزيرو هنا، يعني دابا غادي نبدا بالصغير في الأعداد الموجبة عاود. 0 6 9 inférieur égal à 18. ولا كاينة عندي واحد الطريقة أخرى، غادي نرسم اون droite غادي هنا زيرو وغادي نمثل عليه هاد الأعداد هادو. مثلا شكون اللي تيجي مورا زيرو في هادو في لي نومبر بوزيتيف هي 6. شكون اللي تيجي مورا 6 هي 9. شكون اللي تيجي مورا 9 هي 18. بالنسبة لي نومبر نيجاتيف شكون اللي تيجي مورا زيرو هي موان 2. اوكي. شكون اللي تيجي مورا موان 2 سي موان 5. شكون اللي تيجي مورا موان 5 سي موان 12. مورا موان 12 سي موان 14. لاحظوا معايا هاد الأعداد مرتبين على هاد الشكل. دابا غندير inférieur égal inférieur égal inférieur égal inférieur égal inférieur égal égal inférieur égal. بالنسبة لا كيستيون 2 لا ميم كيستيون. رونجي دون لوردر ديكروسونت. هاد المرة ديكروسونت تناقصيا، هذا تزايديا وهذا تناقصيا. لا ميم شوز. غادي نمشي نديستينغي اونتر لي نومبر بوزيتيف و لي نومبر نيجاتيف، وهاد المرة غنبدا من الكبير للصغير. لاحظ معايا مثلا غنديستينغي اونتر لي نومبر. دائما طابلو نومبر نيجاتيف نومبر بوزيتيف. شكون هما لي نومبر نيجاتيف هنا؟ لي نومبر نيجاتيف هنا
هما موان 9 موان 8. عندنا 16 نومبر بوزيتيف، وعندنا بلس 7 نومبر بوزيتيف، عندنا موان 3 نومبر نيجاتيف، وعندنا موان 1 نومبر نيجاتيف، بلس 6 نومبر بوزيتيف، زيرو. قلنا نومبر بوزيتيف اي نيجاتيف à la fois. 12 نومبر بوزيتيف اي موان 4 نومبر نيجاتيف. دابا ملي قال لي هاديك كرواسونت يعني تناقصية، غادي نبدا من الكبير للصغير. دائما عارف أن الأعداد الموجبة أكبر من الأعداد السالبة، هادشي مفروغ منو توجور. الأعداد الموجبة أكبر من الأعداد السالبة، وغادي نشوف اللي كبير في الأعداد الموجبة. اللي كبير في الأعداد الموجبة عندنا 6 supérieur égal 12 supérieur égal plus 7 supérieur égal plus 6 supérieur égal 0. غنمشي دابا أكبر عدد في الأعداد الموجبة السالبة. أكبر عدد في الأعداد الموجبة هو اللي قريب لصفر. شكون اللي قريب لصفر هنا؟ هو ناقص 1. غنبدا به ناقص 1 supérieur égal ناقص 3 حيت هي اللي قريبة لناقص 1. ملي نكتب ناقص 3 غنرجع لناقص 4، ناقص 4 ناقص 8، ناقص 4 ناقص 8، ناقص 8 ناقص 8 ناقص 9 هو العدد الأخير. بالنسبة للطريقة الثانية اللي قلت لكم غادي نبقاو نرسمو فيها لا دروات غرادويي، حتى هنا راه ممكن نرسمو دروات غرادويي. لاحظو معايا دائما زيرو، شكون اللي غيجي مورا زيرو؟ غنشوف زيرو باغ اكزومبل في الأعداد الموجبة، شكون اللي غيجي مورا زيرو؟ هو 6. في هاد الأعداد هادو تنهضر على هاد الأعداد، 6 عاد 7، 7 عاد 12، 12 عاد 16. نمشي للأعداد السالبة. بالنسبة للأعداد السالبة زيرو عاد ناقص 1 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 4 ناقص 8 ناقص 8 ناقص 9. ملي غادي ندير هاد الرمز هذا وغادي نقلبهم إلا لاحظتو معايا غادي نبدا ب16 12 7 6 إلى آخره، هما راه مرتبين. ملي نديرو هاد الرمز راه إذا جينا من هاد الجهة راه كرواسون تزايدية، إذا جينا من هاد الجهة تناقصية. بالنسبة لتخوا هنا اونجي لي نومبر دون لوردر كرواسونت، ونجي لي نومبر دون لوردر كرواسونت لي نومبر relatifs suivants. لاحظوا معايا هنا بالنسبة للإكزارسيس أو بيان لا كيستيون 3. بالنسبة لا كيستيون 3 عندي بالنسبة لا كيستيون 3 ممكن نخدموها بهاد الطريقة. نديستانغ اونتر لي نومبر بوزيتيف وهنا لي نومبر نيجاتيف. لي نومبر بوزيتيف غادي نبدا ب موان 2,0 موان 2,02. نومبر نيجاتيف
moins 2,22 nombre négatif, 2,022 nombre positif, 2,22 nombre 2,002 nombre positif. بالنسبة moins 2,2 nombre négatif et moins 2 nombre négatif et plus 2 nombre positif. هنا ممكن ندير لضغط غرادويي زيرو. شكون اللي تيجي مورا زيرو فهادو تنلاحظو دو عاد 2,002 2,002 عاد 2,022 2,022. بالنسبة للنمبر النيجاتيف هادي بطبيعة الحال موان دو عاد موان 2,002 عاد moins 2,2 عاد moins 2 22 moins 2 22. دابا غادي ندير l'ordre croissante comme ça on a terminé la question 3. donc أنا رتبتهم ترتيبا تزايديا. بالنسبة la question 4 c'était les nombres entiers relatifs dont la distance à 0 est compris entre. هنا les entiers relatifs dont la distance à 0 يعني غادي نقولو الأعداد غادي نكتبو الأعداد اللي عندهم les entiers relatifs entre 2,5 et شوف معايا غادي نكتب هنا 2,5 وهنا 5,7. دابا غادي نحدد لي نومبر اونتي غولاتيف اللي كاينين اونتخ هادو، مثلا 3 4 5 بلوتو 5 صافي هما هادو.